موسم الصوم الكبير زي ما عرفنا متصل بأسبوع الآلام، وبيعتبر تمهيد لأسبوع الآلام. هنقرا النهارده مع بعض إنجيل يعتبر أول إنجيل في أسبوع الآلام بعد أحد الشعانين. بيتقرأ في مساء أحد الشعانين في الساعة الأولى من ليلة يوم الاثنين، وبيعتبر الكنيسة حكيمة جدا إنها حطته في هذا الوضع، لأنه مدخل لأسبوع الآلام بيحدد موقفنا إحنا في أسبوع الآلام. إننا ما احناش مجرد متفرجين أو مجرد إننا بنصنع ذكرى لأمور تاريخية حصلت، ولكن إحنا لابد إننا نحضر أسبوع الآلام كمشتركين فيه، لينا دور أساسي فيه. الإنجيل اللي بيتقرأ في الساعة الأولى من ليلة يوم الاثنين يوحنا 12 ابتداء من عدد 20. والحقيقة مش بس إنه مناسب جدا كمدخل لأسبوع الآلام يدينا روح الدخول في هذا الأسبوع، ولكن أيضا المناسبة الزمنية بتاعته محكمة إلى أبعد حد. النجيل في إنجيل يوحنا بعد دخول الرب أورشليم، فمناسب جدا إنه يقال في مساء أحد الشعانين. علشان نقرأه وإحنا نفهمه جيدا لازم نحط في اعتبارنا مشاعر الرب يسوع المسيح في مساء هذا اليوم. المسيح دخل أورشليم بحريته وبنية أن يسلم نفسه إلى الصليب. يعني معروف في إنجيل سبت العابر إنه قال لهم صراحة العابر حبيبنا نام وأنا أذهب، مات وأنا أذهب. فقالوا له لا أنت رحت أورشليم، ده الآن كان اليهود عايزين يرجموك هناك، وأنت تروح تاني أورشليم كأنك بتسلم نفسك. ولكن كان واضح جدا بالرب إنه لا يمكن أن يهلك نبي خارج أورشليم، فدخول أورشليم كان دخول تسليم نفسه بحريته بكامل إرادته إلى الذين سيطلبون. بهذه الخلفية لما نقرأ هذا الإنجيل هنفهم بالضبط ردود الرب يسوع المسيح وكل ما في هذه الأمور. نبتدي نقرأ يوحنا 12 ابتداء من عدد 20. وكان أناس يونانيون من الذين صعدوا ليسجدوا في العيد. الحقيقة هنا كلمة يونانيون بتعني يهود الشتات اللي كانوا ساكنين في البلاد اليونانية بيتكلموا اليونانية، ولكن هم يهود. يعني زي لما تقول مثلا عن أقباط أمريكا لما يجوا هنا مصر نسميهم أمريكان. وكان أناس يونانيون من الذين صعدوا ليسجدوا في العيد. كان ناموس موسى بيأمر إنه كل سنة بل كذا مرة في السنة ينبغي أن جميع اليهود من أقاصي الأرض يأتوا إلى أورشليم يسجدوا في العيد. فتقدم هؤلاء إلى فيلبس الذي من بيت صيدا الجليل وسألوه قائلين يا سيد نريد أن نرى يسوع. فأتى فيلبس قال أندراوس، ثم قال أندراوس وفيلبس ليسوع. أندراوس وفيلبس الاثنين من بيت صيدا والاثنين من نفس السن، فعشان كده فيلبس تجرأ انه يقول أندراوس. بطرس أخو أندراوس كان كبير عنهم في السن فاتكسف برضه يقوله. المهم الاثنين تقدموا ليسوع وقالوا له في ناس يونانيين
اليهوديين عايزين يشوفوك بس، ده فرصة إنه هيرجعوا بلادهم ويتكلموا عن يسوع في العالم كله. موجودين هم في جميع الشتات، يعني في جميع بلاد العالم المعروف حينئذ، فهتنتشر البشارة وينتشر خبر المسيح في جميع بلاد العالم. ففرصة ذهبية لانتشار شهرة الرب يسوع المسيح في العالم كله. وأما يسوع فأجابهما قائلا: قد أتت الساعة ليتمجد ابن الإنسان. الحق الحق أقول لكم، إن لم تقع حبة الحنطة في الأرض وتمت فهي تبقى وحدها، ولكن إن ماتت تأتي بثمر كثير. لأول وهلة الجسم انتبه يلاقي كان الكلام متفكك، هما بيسألوا إيه وهو بيرد إيه. يعني لأول وهلة يبدو إن الرد ملوش علاقة بالسؤال. هما بيقولوا له في ناس عايزين يقابلوك، يا تقابلهم يا تقول تعتذر تقول لا مش هقابلهم. نرجع تاني نلاقي إن الرد جاي في صميم السؤال. أما يسوع فأجابهما قائلا: قد أتت الساعة ليتمجد ابن الإنسان. يعني إيه يتمجد ابن الإنسان؟ أولا كلمة قد أتت الساعة ليتمجد، فين موجود ساعة ومجد مع بعض في نفس إنجيل يوحنا؟ في بداية صلاة الرب في يوحنا 17: أيها الآب قد أتت الساعة، مجد ابنك ليمجدك ابنك أيضا. أنهي ساعة؟ ساعة ساعة الصليب. طب إيه ساعة الصليب والمجد؟ إيه دخل المجد في الصليب؟ بالذهن العالمي المجد حاجة، وبالذهن الروحي المسيح بيتكلم به المجد له معنى مختلف تماما. بالمفهوم العالمي المجد معناه الكرامة البشرية والقدرة والجاه والسلطة والقوة والتسلط على الآخرين. بالمفهوم الروحي اللي المسيح بيتكلم منه المجد يعني توهج المسيح في الحب الإلهي على الصليب، فهو ده المجد. مجد المسيح كان صليبه. ليه؟ لأن بصليبه عرفنا مقدار محبته اللانهائية. فمجد الله هو حب الله اللانهائي. الله محبة، ومحبته نارية فائقة أكثر إشعاعا من الشمس ومن كل الأجسام النارية في الكون كله. هذا هو مجد الله. فأن يتمجد ابن الإنسان أن تظهر مقدار محبته النارية اللانهائية. متى ظهرت محبة المسيح اللانهائية النارية؟ طبعا على الصليب كانت أكثر مناسبة. عشان كده المسيح لما بيقول المجد يعني الصليب في عدة مناسبات. يعني في إنجيل يوحنا ممكن يكون رايق منكم يدور كده على كلمة المجد في إنجيل يوحنا من الفارس، وهي بتخلق كل الآيات اللي فيها المجد هنلاقي معظمها متصل بالصليب. الروح القدس لم يكن قد أعطي بعد، لأن يسوع لم يكن قد مجد بعد. وفي خميس العهد ولما خرج يهوذا وكان ليل قال يسوع: الآن تمجد ابن الإنسان وتمجد الله فيه. بمجرد خروج يهوذا ايه بقى داخل خروج يهوذا في المجد؟ ان خروج يهوذا دي بداية تنفيذ عملية الصليب. فالمسيح تنهى بالصعداء انه طول حياته كان بيقول ايه؟ انا ليا صبغة استبغ بيها، وكم انا ايه؟ منحصر حتى تكمل. يعني منحصر مستني اللحظة دي بفارغ الصبر. فلما ابتدت اللحظة دي بخروج يهوذا تنفس الصعداء وقال: الآن تمجد ابن الإنسان وتمجد ابن الله فيه. نرجع تاني
للإنجيل اللي احنا بنقرأ فيه. أما يسوع فأجابهما قائلا قد أتت الساعة ليتمجد ابن الإنسان. دلوقتي ابتدينا نفهم الكلام. جات الساعة علشان أصلب، ولما أصلب تظهر محبتي اللانهائية، تظهر محبة الله اللانهائية، وهي دي اللي هيبشر بيها العالم. ولكن من غير دي انكم عايزين انه ابشر العالم بمجرد المقابلات والمجاملات السهلة الرخيصة، طب هبشرهم بايه؟ هبشرهم بايه؟ يعني عايزين خبر يسوع المسيح ينتشر في العالم كله، يا فيلبس يا اندراوس. ينتشر خبره عن ايه؟ عن صانع معجزات؟ لا، ما جيتش علشان اكون صانع معجزات. ياما في معجزات بتحصل بإيعاد من الشيطان، والبستان مليان من أول صفحة لآخر صفحة بهذا الكلام. ثم لا أبشرهم بإيه؟ عايزين يا فيلبس يا اندراوس، عايزين اليهود دول يرجعوا بلادهم في الشتات يتكلموا عن يسوع المسيح. يتكلموا عن إيه؟ لم أعزم أن أعرف شيئا بينكم إلا يسوع المسيح وإياه إيه؟ مطلوبا. ده بولس الرسول. أساس إنجيلي، بولس يقول كده، أساس إنجيلي هو إن المسيح أحبنا ومات من أجلنا، الذي أحبني وأسلم نفسه من أجلي. هي دي إنجيل بولس الرسول اللي فضل يبشر به العالم كله ويعبر القارات كلها ويبشر به، وفي الآخر قدم ذبيحة نفسه ختما لهذه البشرى أن المسيح أحبنا حتى مات من أجلنا. وجميع الرسل بلا استثناء كلهم ختموا حياتهم بالاستشهاد. تاريخ الكنيسة بيقول كده ما عدا يوحنا، ولو أن يوحنا أيضا غطسوه في زيت مغلي. أي جسد ممكن يتغطس في زيت مغلي يطلع حي. طبعا طلع حي بمعجزة، لأن الله أنقذه مخصوص علشان يديله فرصة إن يكتب إنجيل يوحنا. تصور لو كان يوحنا مات في الزيت المغلي وما كتبش إنجيله، أي خسارة تكون. ولكن تألم زي الباقيين تمام، ويمكن أكثر منهم في الزيت المغلي. كل ده ختما لشهادتهم عن أن المسيح أحبنا وأسلم نفسه من أجلنا. فبهذه الذهنية نقدر نفهم مناسبة الإجابة على السؤال، إن إجابة الرب يسوع محكمة على قد السؤال تمام. أجابهما قائلا قد أتت الساعة ليتمجد ابن الإنسان. الحق الحق أقول لكم. لاحظ في كل مرة يقول الحق الحق أقول لكم، يبقى فيه حقيقة مهمة جدا أساسية محورية بالنسبة للديانة المسيحية، وفي نفس الوقت صعبة، يعني مش مقبولة بسهولة. الذهن العادي يرفضها، ما يقدرش يقبلها، علشان كده بتحتاج انه يدعمها بهذا الكلام. الحق الحق أقول لكم. طبعا هو نفسه الحق، ويكفي أن يقول لكي نصدقه لأنه هو الحق. أنا هو الطريق والحق والحياة. فكان بالأحرى جدا لما يقول الحق الحق أقول لكم، كلامه يجب أن يصدق بلا أي شك. إن لم تقع حبة الحنطة في الأرض وتمت فهي تبقى وحدها. تصور حبة قمح ترفض انها تقع في الارض، ماشي، هتفضل كده سليمة، مش هتعفن، مش هتموت في الارض، ولكن هتفضل ايه؟ وحدها زي ما كانت، زي ما هي، عاقر لم تثمر اي شيء. هي دي بالضبط نفس الراهب اللي يخاف على نفسه ومش عايز يقع في الأرض، مش عايز ينداس بالرجلين، وخايف إنه يموت. هيفضل وحده عاقر بلا ثمر، ويا خسارة كل اللي تركه في العالم، لأنه
ترك العالم وجاء إلى البرية ولم يفلح من شيء، لم يفلح من شيء. الحق أقول لكم، ده قانون، والقانون مدعم بالمسيح نفسه اللي هو الحق، ومدعم أكثر بتأكيد المسيح المكرر. الحق أقول لكم، إن ما كناش هنقع في الأرض، إن ما كناش هننداس، وإن ما كناش هننتن في الأرض ونموت، يستحيل هنجيب ثمر. ولكن إن ماتت تأتي بثمر كثير. ده هو قانون المسيح اللي وضعه. والسماء والأرض تزولان وأما كلامي فلا يزول. واللي يقرأ جميع سير القديسين بلا استثناء يلاقي أنه جميع القديسين لم تثمر حياتهم إلا بقدر ما وضعوا في الأرض وإنجاسوا وصاروا شركاء مع المسيح في موته وفي آلامه. يعني أنبا مقار اللي خلى أنبا مقار يثمر هذا الثمر المتكاثر الكثير من البرية لغاية دلوقتي مليانة بالرهبان. اللي خلاه يثمر كده؟ نعم؟ إيه؟ التجربة الأولى اللي احتملها في بداية حياته. ومعروف أن اللي يغلب في التجربة الأولى هيغلب في جميع التجارب اللاحقة. يعني التجربة الأولى دي اللي كانت شديدة جدا في حياة أنبا مقار، ما دام غلب فيها ربنا هيكررها له كتير جدا، وكل مرة هيغلب، كل مرة هيغلب، وكل مرة هيثمر ويثمر ويثمر ويثمر، وصارت حياته مثمرة ثمر كثير متكاثر جدا جدا جدا. هكذا جميع القديسين. يوحنا القصير شو اللي خلاه يثمر؟ انه وضع نفسه تحت الجميع، انه قبل انه يفضل مع اب مريض والاب يبصق والبصاق يقع عليه وما يطيبش خاطره بكلمة شكر. طول حياته لم يسمع من أبيه كلمة تخلص. كلمة تخلص باليوناني ساعتها كانت سوتيس، يعني يا ربي يا ريت لعلك تخلص، يعني يا ليتك تخلص، صيغة رجائية، يا ليتك تخلص. اللي كانت بالضبط زي ما احنا دلوقتي بنقول الله يعوضك، كان زمان يقولوا تخلص. ففضل طول حياته يخدم أبوه من غير ما يسمع كلمة الله يعوضك، ولا يسمع أي كلمة شكر ولا اعتراف بالجميل. وفي آخر يوم أبوه قال هذا ملاك لا إنسان، وقال له تخلص تخلص تخلص، عوضه عن حياته كلها. ولكن اللي يقرأ سيرة يوحنا القصير يلاقي أشياء كثيرة جدا جدا، تجارب انسحقت فيها نفسه، انسحقت انسحاقا. يعني مرة أبوه سابه 3 أيام و3 ليالي برا ويقول له امشي من هنا، ويطلع يضربه بالعصاية، والثاني يبكي ويقول له لا يا أبي لا يا أبي لا أتركه. وغيره وغيره وغيره. اللي يقرأ سيرة يوحنا القصير يفهم بالضبط ليه حياته أثمرت، ويفهم بالضبط صحة هذا القانون الروحي اللي وضعه المسيح ودعمه بالحق أقول لكم، إن لم تقع حبة الحنطة في الأرض وتمت فهي تبقى وحدها، ولكن إن ماتت تأتي بثمر كثير. ده مدخل اسمه الألام الكنيسة اختارته. من يحب نفسه يهلكها، ومن يبغض نفسه في هذا العالم يحفظها إلى حياة أبدية. واحد بيحب نفسه، يعني ما يقدرش يستحمل كلمة تجرحه، ليه؟ نفسه عزيزة عنه، فبيحب نفسه، يعني ما يرضاش انه يتعب نفسه في خدمة او في عمل او اكتر حاجة اكتر من ذلك، او في السهر او في الصلاة او في الصوم. اللي يعرف الحاجات دي كلها انه بيحب نفسه. اللي يحب نفسه ده هيهلكها، يعني مش بس هيفضل من غير ثمر، ولكن هيروح للهلاك. في الآخر جسمه ده اللي هو بيشفق على جسمه وخايف إنه يصوم جسمه، أو خايف إنه يتعب نفسه، أو خايف إنه يعني
يحرم من الحاجات اللي متعود عليها، اللي زي الليتو ولا الأدوات اللي متعود عليها، ويطلب من أهله ويطلب من أصدقائه وهاتي كذا وهاتي كذا، ولا يروح يطلب ولا يروح يتخانق ولا علشان ياخد كذا وياخد كذا. ده كل ده آخرته إيه؟ يهلكها. من يحب نفسه يهلك، آخرتها الكفور، آخرتها اضطراب القلب وبلا ثمر، تنتهي حياته صفر. ولكن من يبغض نفسه في هذا العالم يحفظها إلى حياة أبدية. من يبغض نفسه يعني اتشتم ونفسه اتعلمت من الشتيمة دي، تقول يعني أنا لازم أبغض نفسي، ده أنا أكره نفسي. أكره نفسي يعني إيه؟ يعني أصادق اللي بيكرهني ما دام أنا بكره نفسي يبقى أنا وهو متفقين. فيعني ما زعلش منه إنه ظلمني ولا اتكلم في حقي، ما اقولش لا ده انا لما اروح واشتكي واخد بحقي، ده انا بأبغض نفسي. لو انا بأبغض نفسي يبقى ماليش حقوق خالص، يبقى انا مبسوط اني اتظلم، مبسوط اني اتشتم، مبسوط اني لو امكن انضرب، او زي الشهداء ما كانوا بيبغضوا نفوسهم في هذا العالم ويحفظوها إلى حياة أبدية. اللي يقيس نفسه على هذا القانون يلاقي كل ما يأتي عليه تفاهات لا تساوي إطلاقا اشتياقات قلبه. يعني اشتياقات قلبه تكون أكثر بكثير جدا مما يلحقه من سلبيات، وكل ما يلحقه من سلبيات يكون أشياء هينة جدا إذا ما هو مستعد له. الحقيقة الرهبنة هقول لكم كلمة يمكن تبدو جديدة عليكم. الرهبنة هي بديل الاستشهاد. يعني طالما كان بداية القرن الرابع سنة 311 كان في الحكام الوثنيين يقتلوا المسيحيين، كان المسيحيين الحارين بالروح اللي عندهم غيرة روحية كبيرة، أو اللي الروح القدس شغال في قلبهم، أو اللي قالوا الإنجيل ده والشعب في قلبهم دي، كان ما يستنوش إن يجوا يدوروا عليهم، كانوا يلموا نفسهم كده جماعات يلبسوا الجلابيب البيضة، جلابيب المعمودية البيضة، ويروحوا للوالي يقولوا له نحن نشهد للمسيح، من غير ما حد يدور عليهم، مش يهربوا، لا يروحوا هم من نفسهم. واللي يقرأ في السنكسار يقرأ كتير جدا من دي، ويشتهوا انهم يروحوا امام الولاة ويعترفوا بالمسيح. لما انتهى عصر الاستشهاد واصبحت الحكومة مسيحية وتقر بالمسيحيين وبالعكس تكرم المسيحيين، أصبح اللي عندهم هذه الغيرة وهذه الحرارة بيشغلوها في إيه؟ يستهلكوها في إيه؟ من هنا ابتدت الرهبنة. فالرهبنة ابتدت تنمو في القرن الرابع كبديل للاستشهاد لما ما بقاش فيه فرصة إن الإنسان يستشهد. نقرأ كده في سيرة أنبا أنطونيوس اللي هو يعتبر مؤسس الرهبنة من هذا القول، إنه نزل الإكليرية. أنطونيوس اتولد سنة كام؟ 251، من انتهاء الاستشهاد سنة كام؟ 311، ومات سنة كام؟ 356. فأنطونيوس عاصر العهدين، عهد الاستشهاد وما بعده. ففي عهد الاستشهاد نزل أنطونيوس إلى الإسكندرية وهو يشتهي أن يستشهد، وكان مع أن الوالي كان أمر أنه ممنوع على الرهبان أن يدخلوا الإسكندرية لئلا يشجعوا الشهداء، كان هو يلبس الزي الرهباني والصليب الكبير على صدره
ويتقدم أمام مواكب الشهداء ويشجعهم ويكلمهم كلام روحي، ويظهر أمام الوالي بكل مجاهرة ويتمنى أن يمسكوه. ولكن أثناسيوس كاتب سيرته بيقول: ولكن الرب لم يسمح أنه يستشهد لأنه حفظه ليصير للكثيرين معلما في النطق الذي تعلموا من الإنجيل. يعني بالضبط زي ما حصل مع يوحنا الحبيب، أن الرب حفظه عشان يكتب إنجيل يوحنا، كذلك أنطونيوس مع أنه كان عنده غيرة وشهوة أن يستشهد، الرب حفظه علشان يكون أب للرهبنة في جيله وفي كل الأجيال اللاحقة. المهم بعد كده السيرة بتاعته بقلم أثناسيوس بتقول: ورجع أنطونيوس إلى مغارته حيث كان كل يوم يقدم نفسه شهيدا بالنية. هو ده الراهب. إغناطيوس الشهيد له قول بيقول: إن لم نكن مستعدين أن نموت من أجله، ومن أجله طبعا معروف من هو. إغناطيوس تلميذ مين؟ يوحنا الحبيب. يوحنا في رسالته هو اللي ابتدى هذا الأسلوب السيرتي التصوفي على أعلى مستوى. كل ما يقول هو يبقى معروف من هو، ملناش غيره، يعني نتكلم عن مين إلا هو. فإن لم نكن مستعدين أن نموت من أجله فحياته ليست فينا. فإن ما كانش عندنا استشهاد أن نموت من أجله يبقى حياة المسيح لسه مش شغالة فينا. ده المقياس يستطيع الإنسان أن يقيس مقدار حلول المسيح جواه وحياة المسيح فيه. هل هو مستعد أن يموت من أجله أم لا؟ من يحب نفسه يهلكها، ومن يبغض نفسه في هذا العالم يحفظها إلى حياة أبدية. اللي يحب نفسه واللي يشفق عليها آخرتها في التفويض والدود يأكل شوية اللحم الزيادة اللي هو رباه، ودي النهاية. وأما اللي يبغض نفسه في هذا العالم فهو ده اللي يثمر يجمع ثمر للحياة الأبدية. إن كان أحد يخدمني فليتبعني. لاحظ هنا المسيح ابتدى يحدد الكلام أكثر. يعني في الأول كان ممكن نسأله: يا رب هل تتكلم عن نفسك ولا تتكلم عنا نحن أيضا معاك؟ لما بتقول حبة الحنطة واللي يبغض نفسه واللي يحب نفسه وإنه لازم حبة الحنطة تقع علشان تأتي بثمر كثير، هل بتتكلم عن نفسك وحدك ولا بتتكلم عننا احنا كمان معاك؟ أو هنا بقى المسيح بيسبق سؤالنا وبيحدد إنه يقصدنا احنا كمان معاه. إن كان أحد يخدمني فليتبعني، وحيث أكون أنا هناك أيضا يكون خادمي. يتبعني فين؟ لأنه قبل كده كذا مرة قالها في الإنجيل: اتبعني إيه؟ حاملا الصليب. في إنجيل مرقس الشاب الغني قال له: روح وبيع كل حاجة وتعالى اتبعني حاملا الصليب. وفي إنجيل لوقا في مناسبة تانية: إن أراد أحد أن يأتي ورائي فلينكر نفسه ويحمل صليبه ويتبعني. فكلمة يتبعني متصلة بالصليب. وفي مناسبة ثالثة برضو في الإنجيل بيقول برضو: ومن لم يبغض نفسه ويحمل صليبه ويتبعني فلا يستحقني. تقريبا كده. المهم كلمة يتبعني متصلة على الأقل في 3 مناسبات في أقوال الرب بالصليب. إن كان أحد يخدمني فليتبعني. غير طبعا إن سياق الكلام السابق بيحدد معنى كلمة يتبعني هنا: وحيث أكون أنا هناك أيضا يكون خادمي.
وإن كان أحد يخدمني يكرمه الآب، اللي هي إن تألمنا معه لكي نتمجد أيضا معه. يعني إيه؟ يعني نأتي بثمر كثير معه، لأن هو ده المجد. فاللي عايز يتبع المسيح ياخد الصليب معاه ويتبعه، ويكون مستعد لأن يبغض نفسه في جميع المناسبات وعلى كل المستويات، ويعلم أن دي آخرتها ثمر كثير وحياة أبدية، ويكرمه الآب. هل معنى كده أن يعني الصليب يعني حاجة حلوة، أو يعني أن الصليب قبله الرب بمنتهى السهولة وابتسامة على وجهه؟ الآن نفسي قد اضطربت. لا، الصليب علقا، الصليب مر. يعني كون ان المسيح بيسميه مجد، مش معنى كده انه بيفرغه من الفظاعة الموجودة فيه. لا، الصليب فظيع مر علقا. يعني ما تنتظرش ان الصليب المسيح دي يطبطب عليك ويقول لك لا خد كده ادي سكر كده في بقك ويبقى طعمه زي السكر. لا، الآن نفسي قد اضطربت من إيه؟ من شبح الصليب. وماذا أقول؟ أيها الآب نجيني من هذه الساعة. اضطربت لأن الصليب مفزع. فهل أقول نجيني من هذه الساعة؟ لا، لأجل هذا أتيت إلى هذه الساعة. أنا اتولدت أصلا لكي آتي إلى هذه الساعة. المسيح اتولد أصلا من يوم ولدته. لما تقول في الرسالة إلى العبرانيين يضع مزمور بحكمة عالية جدا، اختار كاتب رسالة العبرانيين مزمور محكم ووضعه على فم المسيح الطفل الرضيع يوم دخوله إلى العالم. لذلك عند دخوله في العالم يقول ذبيحة وقربانا لم ترد ولكن هيأت لي جسدا. وبولس الرسول أو كاتب رسالة العبرانيين بيعلق بيقول إنه ذبيحة وقربانا لم ترد، يعني كل ذبائح وقرابين العهد القديم ما كانتش بتسر الله، ولكن هيأت لي جسدا علشان أصير أنا هو الذبيحة الحقيقية. فأن أفعل مشيئتك سررت يا الله، لتكن لا مشيئتي بل مشيئتك. فلأجل هذا أتيت إلى هذه الساعة. المسيح جاء إلى العالم من أجل ساعة الصليب، دخل إلى العالم من أجل ساعة الصليب. طيب إزاي دي نطبقها على نفسنا؟ إن إحنا ماشيين قبل كده خطوة بخطوة والمسيح بيطبقها علينا. إن كان أحد يخدمني فليتبعني. الثاني اذكر ماذا خلقت لأجل. يعني كل ما تجي لك حتة صليب صغيرة كده في حياتك والناس ترفضها تماما، الصليب مرفوض من الجسد العتيق، الصليب مرفوض تماما. فده شيء طبيعي ان كل ما تيجي لك حتة صليب صغيرة تلاقي ذاتك وجسدك العتيق بترفض الصليب تماما. تروح تقول ايه لنفسك؟ طب امال انا جيت اترهبن ليه؟ امال انا جيت هنا ليه؟ مش انا جيت علشان كده؟ الثاني تذكر ماذا خرجت لأجله. امال انا جيت يعني بقلبي في الجلابية السوداء ولا اطول لاني منظر؟ هي منظر ولا حقيقة؟ حقيقة يعني لو بس الصليب، فلما يجي الصليب بحقه حقيقي اروح ارفضه. لباس الصليب هو دول الرهبان. فكان مالي انا ومالي الرهبان لما انا مش عايز الصليب؟ هو انا همثل؟ هو انا هكون مرائي؟ تنطبق علي دينونة الرب الفريسيين والكتب الفريسيين اللي ليهم منظر التقوى وينكرون حقوقها. فتبقى دينونتي فظيعة لو انا اخذ قدام العالم شكل الرهبنة، ولما تيجي حقيقة الرهبنة اللي هي
حقيقة الصليب أروح أرفضها. فكل ما تجيلك حتة صغيرة من الصليب وتلاقي ذاتك مش قبلها، يا ما سمعتها أنا مقتنع، ما تحاولش تقنعني، أنا مقتنع كلامك صح، بس مش قادر أقبل. الذات بترفض الصليب. الاقتناع مظبوط، معاك حق، أنا جاي علشان أكون مربات الصليب، أنا جاي كل كلامك صح والإنجيل كله معاك صح، بس مش قادر أقبل. طب تعمل إيه بقى مع نفسك؟ أولا تقول مع الرب، يعني تضع نفسك مع الرب في كل هذه الخطوات التي تجعل الرب نفسه جدع، والآن نفسي قد اضطربت، ولكن تجدها لأن هي دي مشيئة الآب. ولكن ماذا أقول؟ أيها الأب نجيني من هذه الساعة، هل أستعفي من الصليب؟ صحيح، ولكن لأجل هذا أتيت إلى هذه الساعة. هكذا أنت أيضا تقول لنفسك علشان تفككها، طب ما أنا جيت من أجل هذا، وأنا جيت علشان أشارك الرب يسوع في قبول الصليب. فتبتدي توثق الشركة بينك وبين الرب يسوع. فهو ده سر النجاح، هو ده بداية حل المشكلة اللي أنا قاعد بصورها، إنه أنا مقتنع بس مش قادر أقبل. بداية حل المشكلة دي إنك توثق الشركة بينك وبين الرب يسوع، وتشوف الخطوات اللي جازها الرب يسوع وإزاي قدر يتغلب على الطبيعة القديمة، وإزاي قدر يتقدم ويقبل مرارة الصليب. تدخل في شركة معاه فتنجح معاه وتقول يا رب أنت كل اللي أنت عملته علشان إحنا نعمله. يعني المسيح كل اللي عمله ما عملوش من أجل نفسه، عمله من أجلنا. يعني إيه كلمة من أجلنا؟ ربما يكون أرى منكم شوية كتير في كتاب أبونا بولس الرسول، يكون شاف إن أبونا دايما ما بيحبش كلمة عنا، ويحب يحط بدلها لأجلنا. ما يحبش يقول تألم عنا، ولكن يقول تألم لأجلنا. مع ملاحظة إن كل رسول تألم عنا في القداس ولا في أي صلاة أو في أي إنجيل بتكون ترجمة خاطئة، ولكن الأصل ممكن ترجمته تألم لأجلنا. يعني ايه تألم لأجلنا؟ يعني تألم لأجلنا لكي يساعدنا أن نسلك في الخطوات التي سلك فيها، تاركا لنا مثالا لكي تتبعوا خطواته. التي تألم لأجلنا علشان يسهل علينا ويخلينا لما ندخل في شركة معاه نقدر نسلك في نفس الخطوات. هو ده المدخل الصحيح لأسبوع الآلام. أما المدخل الغلط لأسبوع الآلام اللي هو تألم عنا، يعني بدلا منا، يعني هو تألم واحنا نيجي نتفرج وناخد بس ايه، يعني ناخد كده ايه، نقبض كده ببلاش. لا، مش هي دي المسيحية، مش هي دي المسيحية اطلاقا. كل ما فعلوا الرب في الجسد فعلوا لكي ينتقل منه إلينا. قبل الصليب لكي نستطيع معه وفيه وبه أن نقبل الصليب، فنتألم معه لكي نتمجد أيضا معه. مع المسيح صلبت فأحيا لا أنا بل المسيح يحيا فيا. مش المسيح اتصلب بدلا مني، لا، المسيح اتصلب علشان أنا اتصلب معاه. فهو ده الفهم الصحيح. الآن نفسي قد اضطربت، وماذا أقول أيها الآب نجيني من هذه الساعة، ولكن يلي هذا أتيت إلى هذه الساعة. أيها الآب مجد اسمك. أهو في نسخ أخرى زي النسخة القبطية الروحانية، أيها الآب مجد ابنك، وهكذا بتتقرأ في اسمها الآن المترجم عن السفير. أيها الآب مجد ابنك. يعني أيها الآب مجد ابنك، يعني أعطي ابنك القوة
أن يقبل الصليب فيظهر حبه اللانهائي ويبشر به في العالم أجمع، ويظهر حبك أنت اللانهائي ويبشر به في العالم أجمع، وهكذا ينتشر بشارة الإنجيل. أما بشارة الإنجيل فمحورها هكذا أحب الله العالم حتى بذل ابنه الوحيد لكي لا يهلك كل من يؤمن به بل تكون له الحياة الأبدية. الآن نفسي قد اضطربت، وماذا أقول أيها الآب نجيني من هذه الساعة، ولكن يجري هذا أتيت إلى هذه الساعة. أيها الآب مجد ابنك. الآب على طول استجاب لطلبة الابن. لاحظ هذا الحوار تمهيد للحوار اللي هيتم ده مساء يوم الحد، الثاني هيتم بعديها ب3-4 أيام مساء يوم الخميس. أيها الآب قد أتت الساعة، وهنا برضو في الساعة، نجد ابنك لينجلك ابنك أيضا. نجدت وأمجد أيضا. الجمع الذي كان واقفا وسمع قال قد حدث رعب، وأخذوه قالوا قد كلمه ملاك. أجاب يسوع وقال ليس من أجل صار هذا الصوت بل من أجلكم. الآية دي الفهم البسيط بتاعها واضح إنه يعني المسيح الآب يرد عليه جوا قلبه من غير صوت، مش محتاج للصوت، ولكن الصوت ده علشان انتوا تسمعوا. ده الفهم البسيط للآية. ولكن نفس الآية دي ليها معنى أعمق جدا وأقوى جدا. ليس لأجلي صار هذا الصوت بل من أجلكم. أيها الآب مجد ابنك. هو الابن الوحيد، ولكنه هو أيضا بكر بين إخوة كثيرين. هو الابن الوحيد ونحن أعضاء جسمه من لحمه ومن عظامه. علشان كده الآباء دايما في تفسيرهم لهذه الآية ولكل ما حدث للمسيح إنه كل ما صار للمسيح في الجسد ويعني أثناء تجسده ينبغي أن يعتبر ملكا عموميا لكل البشرية، لكل الجنس البشري. فإذا كان المسيح أخذ استجابة الآب مجدت وأمجد أيضا، فهذه الاستجابة بتنحدر منه إلينا، يرسلها فينا، يبثها فينا، يبعثها فينا نحن أيضا. كل دي اصطلاحات موجودة في أقوال الآباء عن انتقال النعمة من المسيح إلينا. كل ما أخذوا المسيح في حال تجسده أخذوه لكي ينتشر منه إلينا. فأخذ هنا استجابة الآب مجدت وأمجد أيضا، يعني القدرة على التقدم إلى الصليب أخذها علشان يعطيها لنا. بهذا المعنى نستطيع أن نفهم المعنى العميق المختفي في هذه الجملة. ليس لأجلي صار هذا الصوت بل من أجلكم. أن الاستجابة ليست من أجلي أنا وحدي، بل استجابة الآب هي أيضا من أجلكم. والحتة دي تساعد جدا جدا اللي يكون واقع في تجربة رفض الصليب وبعد كده عايز يوثق الشركة بينه وبين المسيح لكي يأخذ مع المسيح المجد والقدرة على قبول الصليب ومعونة الآب. ليس لأجلي صار هذا الصوت بل من أجلكم. الآن دينونة هذا العالم، الآن يطرح رئيس هذا العالم خارجا، وأنا إن ارتفعت عن الأرض أجلب إلي الجميع. رئيس هذا العالم هو اللي كان يأثر الجنس البشري كله ويمنعه من السلوك في طريق الله. وأما الآن
مجيء الرب يسوع المسيح وبدخوله في طريق الصليب وبدخولنا نحن معه وبه وفيه ووراءه في نفس هذا الطريق ابتدت رباطات رئيس هذا العالم كلها تنحل. الآن دينونة هذا العالم، الآن يطرح رئيس هذا العالم خارجا اللي كان يمنعكم أن تسيروا في طريق الله. خلاص أنا قاعد بفككم منه، وأنا إن ارتفعت عن الأرض أجذب إلي الجميع. الآية الجديدة دي توضح تماما تفسير الآية اللي قبليها اللي هي يمكن غامضة شوية، لكن الآية الجديدة دي مضيئة ومعناها باهر ومعناها واضح. وأنا إن ارتفعت عن الأرض أجذب إلي الجميع. إيه معناها؟ طب استنى شوية علشان نفهم معناها، نشوف يوحنا بيعلق عليها إزاي. يوحنا بيقول من عنده وقال هذا مشيرا إلى أي ميتة كان مزمعا أن يموت. الكلام ده خلي بالك يوحنا مش بسيط، وكلام يوحنا مش لازم أن يؤخذ بحسب الظاهر، ولكن لازم دايما الواحد يدور فيه على المعنى المتخذ. أنا إن ارتفعت عن الأرض أجذب إلي الجميع. قال هذا مشيرا إلى أي ميتة كان مزمعا أن يموت. يعني قال هذا مشيرا إنه هيرتد على الصليب فيجذب إليه الجميع على الصليب. بالمعنى السابق الظاهري يعني المسيح ارتفع عن الأرض مترين 3 كده لفوق، يبقى هيرفعنا احنا مترين 3 كده فوق الأرض. هل هو ده مقصود؟ طبعا أكيد إنه في معنى أعمق من كده. أنا إن ارتفعت عن الأرض ما يقصدش ارتفاع مكاني، ولكن يقصد ارتفعت عن الأرض، عن جاذبية الأرض وعن تراب الأرض، ارتفعت في مستوى الحب الإلهي لمستوى الصليب. شوف كده مستوى الصليب في الحب الإلهي، تبص تلاقي المسافة بينه وبين تراب الأرض مسافة لا نهائية. فالمسيح ارتفع على الصليب مسافة لا نهائية مقاسة روحيا إنجاز هذا التعبير. ارتفع في الحب الإلهي مسافة لا نهائية، وارتفع عن تراب الأرض وعن شهوات التراب وعن عبودية الفساد بحسب تعبير الرسالة إلى روميا، إن الخليقة كلها كانت تحت عبودية الفساد. يعني عبودية الفساد يعني من التراب إلى التراب، من التراب إلى التراب، قاعد يأكل تراب ويرجع من تراب، وقاعد يأكل من تراب الأرض ويأكل خبز وأكله حاجات طالعة من تراب الأرض ويأكلها وبعد كده يرموا تاني في التراب. هذه عبودية الفساد. أنا إن ارتفعت عن الأرض ارتفعت فوق مستوى تراب الأرض أنزل إلي الجميع. هذه دي حرية أولاد الله، فإن الخليقة كلها ستعتق من عبودية الفساد إلى حرية مجد أولاد الله. هتخرج من عبودية الفساد، من جاذبية الأرض، تخرج من جاذبية الأرض وتنطلق إلى فوق إلى المسافة اللانهائية إلى أجواء الحب الإلهي العليا. هذه اللي بيعنيه المسيح بهذه الآية. وأنا إن ارتفعت عن الأرض ارتفاع في المستوى الروحي أجلب إلي الجميع. إلي يعني إلى نفس المستوى الروحي اللي أنا ارتفعت إليه. يعني أشدكم من الكسل بتاعكم، أشدكم من محبة الأكل، أشدكم من محبة التراب، أشدكم من السرحان في الصلاة والذهن اللي مرتبط بالأرضيات كلها. كل ده أشدكم وأجذبكم منه إلى فين؟ إلي. إلي فين يا رب؟ إلى المستوى الروحي المرتفع جدا جدا اللي أنا ارتفعت بيه على الصليب. شوف ارتفاع المستوى الروحي بتاع المسيح في الحب الإلهي الفائق النادي اللانهائي قد إيه؟ هو ده اللي أنا أجذبكم إليه. ابتدت تتفهم دلوقتي يعني إيه أجذب إلي الجميع. الآية دي
مملوءة طاقة روحية لا تستنفذ. يعني مهما صليت بها، مهما وقفت وصليت بها وأخذت قوة، اعلم أن القوة التي أخذتها لا تساوي شيء بالنسبة لمقدار الكنوز القوة المدخرة لك أيضا فيها. كل ما تاخد كل ما تاخد أكثر، وكل ما تاخد ما تفتكرش أنك استنفذت هذه الآية، ولكن المجال مفتوح للأخذ بلا قدر وبلا نهاية. تاخد شركة مع المسيح، تاخد نعمة من المسيح، ونحن جميعا أخذنا من امتلائه ونعمة فوق نعمة، لأن موسى بموسى أعطي، وأما النعمة والحق فبيسوع المسيح صار. الآية دي أنا إن ارتفعت عن الأرض أذهب إلي الجميع، تبين لنا معنى نعمة فوق نعمة، وتبين لنا من امتلاء المسيح قاعدين بناخد وناخد وناخد ونمتلئ بلا نهاية. شعور بولس الرسول لكي تمتلئوا إلى كل من الله. وأهم كلمة في الآية دي كلمة إله، وتمتلئوا إلى كل من الله، مش بكل من الله ولكن إلى كل من الله. امتلاء يزداد ولا ينتهي، مهما امتلأت يبقى أمامك مستويات من الامتلاء بلا حد. فآخر آية دي وأنا إن ارتفعت عن الأرض أجد إلي الجميع هي القمة، قمة هذا الإنجيل، ونستطيع أن نقول أيضا قمة الإنجيل كله. الكنيسة حكيمة جدا إنها تحط الإنجيل ده في بداية أسبوع الآلام. الحقيقة مش هو وحده، في إنجيل تاني برضه بيرافقه في مساء أحد الشعانين، والإنجيل الثاني على نفس المستوى وبنفس المعنى وبنفس الزخم الروحي، اللي هو إنجيل شرب الكأس والارتباط بالصبغة مع المسيح. أتقدران أن تشربا الكأس التي أشربها أنا، وأن تصطبغا بالصبغة التي أصطبغ بها أنا. مفيش فرصة دلوقتي من نتأمل في الإنجيل الآخر ده، ولكن يكفي أن تعلم أنه بيتقرأ في الساعة 11 من مساء أحد الشعانين، وهو أيضا يحدد موقفنا من أسبوع الآلام. ليس موقف متفرجين، ولكن موقف دخول في شركة مع الرب، نشترك معه في شرب الكأس وفي الاستباق بالصبغة، حيث الاصطلاحين دول لهم معنى سري على أعلى مستوى في الشركة مع الرب في ألامه. الاصطلاح بالصبغة مع الرب، الصبغة إيه؟ الصبغة الدموية. وشرب الكأس دي فيها تلميح لقول الرب لبطرس لما بطرس اشتد السيف وظن أن يستطيع أن يدافع عن الرب بالسيف، قال له ضع السيف في غمده. الكأس التي أعطاني الآب ألا أشربها؟ قلت بعدها أتستطيعان أن تشربا الكأس التي أشربها أنا؟ بهذا الأسلوب الكنيسة تساعدنا أن ندخل المدخل الصحيح إلى أسبوع الآلام. ولو دخلنا المدخل الصحيح نجوز في ال7 أيام كلها نستفيد من كل صلاة، من كل صوت تيجون، من كل نبوة، من كل إنجيل، لما نقرأه على ضوء هذا الاستعداد أو وجهة النظر دي اللي احنا دخلنا بيها من البداية. ومن غيرها هتكون كلها ألغاز، لأننا مش ماسكين في قصد الكنيسة من وضع جميع هذه الصلوات والألحان والقراءات. ولكن لو دخلنا في قصد الكنيسة من البداية هنفهم كل الصلوات وكل القراءات وكل الألحان بنفس القصد الذي قصدته الكنيسة بوضعه. يا ربنا حبيبي يسوع المسيح، نذكرك من أعمال قلوبنا لأنك قبلتنا
في إجابة بالحق اخترت لنفسي أن أفرح على بيت الله فضلا من أن تكون حسنا يوما خالف في ذلك خير من الله. نشكرك يا ربي لأنك أدخلتنا في تلك القدسين الذين سموا بالباب الطيب، يعني شركاء أنت في الفكرة التي سلكت أنت فيها، شركاء معك في شرب الكأس، شركاء معك في الارتباط بالصبر. هذا هو طريق أنطونيوس ومقدس ويوحنا القصير ومكسيموس المجلوس وكل أولادهم الذي نحن دخلنا فيه، مش بشطارة مننا ولكن بنعمة مجانية منك. أنت جبتنا من غير ما احنا نعرف ولا احنا دريانين باللي صلينا، ولكن نعمة مجانية منك. أنت جبتنا. نشكرك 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 من أعماق قلوبنا لأننا غير مستحقين بهذه الدعوة التي أعظم منها بكثير. نرجوك يا ربنا يسوع أعطنا نعمتك، أعطنا روحك القدوس الذي أعطيته لجميع القديسين الذين في بطننا، روحك النادي العظيم الذي يأخذ منا ليك وينقله إلينا. أعطنا روحك القدوس حتى نتمكن أن نسلك في هذا الطريق ولا نكون خائنين بأصول هذا الطريق. ساعدنا يا رب وشفاعة جميع آبائنا الرهبان الذين سكنوا في هذه الجزيرة والذين يشتهوا أن النار التي أشعلوها في هذا البلد تستمد إلى جيل الأكاد جيل التلاميذ. أمين يا رب شهواتكم جميعا قدر النار الإلهية التي يمكن تلقي على الأرض والأمة في قلوبنا جميعا. وبارك ما بقي من هذا الصوم المقدس واجعلنا يا رب نسلك فيه بجدية بروحك أنت لما كنت في الأربعين في البرية وكنت تعد نفسك بالصليب الذي ختمه من حياتك، وكنت باستمرار بتنادي الآب وتقول له أنا أجيء لأفعل مشيئتك. أعطينا يا رب أن نشاركك في هذه الأربعين في استعدادك لقبول الصليب حتى نشاركك أيضا في إصرار الألم في قبولك الكرم بشفاعة جميع أبانا القدسين يا رب. استجب واقبلنا إليك أيها الأنس